الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفذه، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله، رانا في اليوم الثاني في الحملة تاع تنظيف المقبرة، مقبرة سيدي عثمان. ان شاء الله ربي يوفقنا نقوا كاع المقابر تاع هذه البلدة الطيبة هذه. اليوم الحمد لله، البارح اكتشفنا شكاره تاع السحر على المباشر، وضروك ثاني اسحار كثيرة جبدناهم من القبور. عندنا فيديوهات مصورينهم كي جبدنا من القبور بالصدفه. الحمد لله، شوفوا نعت لكم هذو السحرة نعلة الله عليهم وقاتلهم الله، اتخذوا هذه المقبرة تاع سيدي عثمان، مع هي مقبره منسيه، اتخذوها وكرا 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 للسحر والفسق والطقوس تاع الشعوذه. والحمد لله رانا نقينا هذا النخلة، لقينا فيها العجب. شوف شوف، الحمد لله. ودعوا لهذا الاخ الصالح اللي راي كاميري. الحمد لله، لان الشيخ ليس ما عنده لا ادوات لهم يحزنون معايا الله عز وجل. ها شوف، هذه خاتم تاع عروس لقيناها مدفونة في القبر. هاي الله، الحمد لله، كاش واحدة مسكينه باش ما تزوجش، الله لقيناها جبدنا وكان معنا الشهود الحمد لله. وهم خواتم ثاني ثلاثه، بعد شوية باش يشوف، هم ثلاثة خواتم تاع اطفال صغار مساكين. ها هم، الله اكبر، على المباشر، ها مدفونين في القبور، كما نقولوا حنا الدجال النساء يقولوا التابعة باش ما تجيبوا الدراري ولا مش عارف. ها اسمح لي اسمح لي. ها السلاح الثاني يا عمي احمد، ها هما، ربي يوفقك. ها شوف السلاح في النقود قديمه. شوف، الله اكبر. بعد الغراوين باش يشوف، ها هما النقود على المباشر. ها زيد، ها هما هنايا السحر في الديمين، وها في المفاتيح، في المقص. ها نساق الشيرات اللي قاعد الشيخ نقول لكم اتقوا الله وحرزوا روحكم. تجي تقول لك صاحبتك سلفي لي مقص ولا rouge à lèvres، ها هاي تفلقك دير لك السحر. ها كاين ام سحرت لبنتها، وكاين بنت سحرت الام. هنا كارثة كارثة في السحر، بصح ما يديروا والو، والله لا يفلحوا السحر. ها في المكياج واحد السحر لقيناه ثاني قبيل، لقينا فيه سحليه كان في القرعة هنا يا اخي، بطلناه، شفتوه؟ ها هو كتاب، ها هو كتاب، هاي السحليه، ها هاي كيما نقولوا هذيك الزرزوميه، هاي قتلناها لقيناها تحت الصباره، هاي زرزوميه. ولقينا كتاب، ها هي، والله صدقوني قرعه، هذا القرعة لقينا فيها كتاب عنده فايت 40 عام تحت الصباره، حتى حفرنا الصباره باش لقينا كتاب الحمد لله. وانا كيفاش عرفت باللي كاين سحر؟ اللي يقول لكم انا نعرف اللي يقول لكم انا نعلم الغيب، يقولوا لعنه الله عليك تساحر. احنا ما نعلموش الغيب، احنا نستعينوا الا بالله في الرقية الشرعيه. لكن كي نكونوا نلقوا في امراة ولا راجل فيه جني، ولا هذاك الجني كي يدخل الاسلام يفضح الساحر. تصدقوني كاين ايه قران في القران باش يقول: رجال من الانس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا. الجن يدور عليهم. ها كي دخل الجن الاسلام خبرنا، لقينا كتاب هنا مسكين، مش عارف المراة دايرها، مازال باقي les traces تاع كتاب. ها هذا. زيد زيد، في البريكه، بريكه السحر في البريكات. كنا كيكم كتقولوا باك الشيخ ماشي هذو صح اصحاب. ها في التراب، تراب تاع سيدي علي بن سعد ولا هذاك سموه، ها جايبين ساحرين بيه وحاطينه هنا. ها كاين واحد المشعوذ نعلة الله عليه في المقبرة تاع سيدي علي بن سعد، راه يبيع لهم السحر التراب ب 40,000. شوف الشرك بالله. زيد واخا شنو في الشراقي تاع الاولاد، كاش مرات تغير الطفل، ها تهبلها. ها في الريحه، ريحه تاع العرائس. ها هذا مسكين جبدناه تحت القبور. هذو اربع قبور تاع شهداء، هذو ها هما اربعه. طيحنا هذيك النخلة ونقيناها. شو جبدنا؟ شو قديم بزاف، ها ما عرفناه. شوفوا فيها ملطخ بالدماء ودعاوي الشر. خاص الساحر يدير الدماء تاع كذا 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 علينا من باش هذا كاين فيديو الحمد لله. خي شكون اللي كان معايا قبيلة؟ فيديو في القبر، جبدناه من القبر، كاين ملاوينه وجبدناه في القبر لهيه، او كاين فيديو مصور كي جبدناه وبطلناه. ها يديك السيح في المغرف، تقول لك جارتك سلفي لي مغرف، ولا راه يتلغمك، كان لا مغرف لا والو، بغات المغرف تروح تشري مواعين، كاين مواعين برا. ها زيد، ها الله اكبر، في الاولاد، في المفاتيح، مفتاحها تاع الاطفال. زيد وخر، حاشاك ملابس داخلية تاع النساء ولا مش عارف. زيد وخر، شوف هاي عقده ثاني، تحسب هاي عقده نفاذتي في العقد. ها عقرب الشيخ. واحد عقرب سنة، خليه خليه، لا خليه. شيخ تي الاسلام. اسمح لي اسمح لي اسمح لي، اسمحوا لي شو نكمل من بعد. هاك ها هاي النفاذات في العقد، هذه عقده تحسبها ماشي سحر. ها كي تبطل، اسمحوا لي، ها نحلها. ها اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان، اسكت اسكت اسكت، بسم الله، اسمع. اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات نفاثات نفاثات في العقد. ها تحلوا غيرك سهلة، ها هاي تحل، هذا يبطل. زيد وخلي خلي، معليش. ها فاني، ها السحر في العقد. ها قادر كما تقولوا كان واحد الدارجة يقول لك مرأة مربوطة يربطوها بالعقد. ها العقد، ها الله هذيك، اسمع لي، ها شوف شوف، ركزوا معايا اخوه باش خلوني، راني تعبان شوية باش نكملوا. ها استغل، الله اكبر. ودعوا، اسمع، من هذا المنبر حنا نديروا في عمل خير، ادعوا لهذا الاخ، اخ تاعنا هذا احمد شيشه، ربي يحفظه وربي يستره، راه واقف معنا، ان شاء الله ينوره، يولي نور، يمشي نور، راه معاونا في الاناره في كاع والله تصدقوني راه في خير، ماشي نشكر فيه ولا انتم تعرفوا، هذا ولد بلاد يبغي البلاد وشهيد وكذا كذا. لازم احنا نتعاونوا مع بعضنا، نبلغوا درك، نديروا حرب، ماشي حرب عيبك، نديروا حرب دروك، نديروا حرب، نبلغوا على الساحره. هاي النفذه، هاي وحده تعقد، ها ما يخلعكم لا الساحر، الجبان في العالم هو الساحر. قلت لك تحديتهم انا في 48 ولايه، قلت لهم نديروا معركه، اروحوا كاع في 48 هو السحرة ونروحوا، هما معاهم الشياطين والجن وانا معي الله عز وجل. فهمت؟ ها حرب بالقران ماشي بالسيوفه. هذه عقده تشوف فيها، ها خليها معليش نكملوها، خليها هنا نقص كملوا. قلت لك ها السحر، سبحان الله، هذا العظام تاع البقرة شي يدير؟ والله السحر يستعملوا الرؤوس والعظام تاع الحيوانات تاع الموتى، يبحثوا بهم على الكنوز. الجني لعنه الله عليه ولا الساحر يسخر لهم الجن، هذو المشعوذين يجوا هنا يديروا طقوس. وراه كاين من هذا المنبر زاد لحق رسالة للسلطات الامنية والادارية والعسكريه، كاين واحد الساحر لعنه الله عليه يدخل في الليل 11 ونص تاع الليل، ويدخل واحد الشوافه مشعوذه يتلاقوا في ذاك المقر. هذا البيت، صور البيت الشيخ عمي احمد، هار البيت، هار هذيك الحويطه مش عارف هار ليه، يدخلوا فما يذبحوا الدجاج ويديروا الطقوس باش يلحق لهم الشيطان لعنه الله عليه. وراهم شافوهم هنا ولاد سيدي عثمان، ان شاء الله نبلغوا عليهم ان شاء الله. ها فيديروا في العظام تحسب مكان هذا شو دخل العظام، ها هذا يديروا فيه السحر، ها في الرؤوس، واسمح لي اسمح، في الرؤوس كنت تشوف، ها كي تلقى كاس كاش واحد راه يدير السحر لهذاك السيد باسم الميت، قاد الشطه تاعه وداروا فيها وهرسوا له السمية تاع الحديد وداروا له 11 عقده، كما نقول كنت نقول النفاذه العقد، حتى جاء سيدنا جبريل عليه السلام قال للنبي وشوف يا النبي صلى الله عليه وسلم. ها يقول لك صاحبك ما كاش الامان، ما كاش الامان. هذه البلدة اقسم بالله مملكة الجن والفسق هنا في تيغني. ماشي انا نعلم الغيب، لكن احنا نخرجوا نلقوا الناس سبيل الله. الجن اللي يكون ساكن المراة يخبرنا، تصدقوني في بعض الاحيان كي يدخل الاسلام يقول لي انا نخدم مع الساحر فلاني، يحترف جن يخبر، ما يدور عليهم. ها جا المسكين خونا اديداس تديها لشي تكتب لها فيها القصة. المهم زيد ها سربيتها، يستعملوا كاع حوايج تاع الدار. ها هذا مفتاح قيناه لقاه واحد الغريه اللي هي في واحد الحفره، هذا يكون تاع حوش مثال. وراه عندنا الظاهرة هذيك تاع عمي احمد تاع الدبز، يدابزوا على الورث بزاف، ها يسرقوا له مفاتيح تاع الحوش ويسحروا له فيه ويقيسوا فيه مقابر نسيه، الحوش ما يتبلعش. نزيد لحقهم رسالة في هذه الايام، عندي واحد السمانه رحت واحد الحوش كانوا مدابزين على الوراثة، تقول هذاك الحوش تباع باذن الله. ماشي انا، ها راه الشافي الله، الشافي الرزاق، الشافي الله، العافي الله، فهمتني؟ ها مصدق، تشوفي ها مصدي بزاف في مفاتيح، بالك مولاه يعرفهم، يدعي لنا الله. ها زيد قلنا كيسان درناهم. ها زيد ال portable شو كادنا، سبحان الله، هذه قلعناها من قبر، شو ها portable يسحروا في ال portable. هاي كادنا يبست، هاي déjà يبست. هذه لا شكون اللي ولاد سيدي عثمان اللي عندها marteau يهرسها باش تفتح باذن الله. لازم تتهرس هذه، نهرسوها دروك، اللي عندها marteau يهرسها، كي نفتحوا هذه الكادنه ان شاء الله يشفى، بتكون مراة ولا. زيد ها في ها كادنا، ها طرطقها، ها طرطقها. زيد لقينا ثاني هاي مجموعة عمي احمد تاع مسامير، لقاهم واحد الطفل مع كادنا، شوف مسامير ثاني يسحروا فيهم، ها هم المسامير. الساحر جبان يدير كش، يسحر حتى بالحشك، بالدماء، بالوسخ، بالنجاسة، بصح لا يفلح والله ما يربح. والله تصدقوني اللي حقكم رسالة، كي تشوفوا ساحر اذنوا له برك، اذنوا له يهرب، قروا عليه آية الكرسي يهرب. ساحر اللي يلعبها يطير، كاين يقولوا ماني نكتب هنا وانا نزوج وانا كذا، اذنوا له يهرب. هذه جربوها جربوها. ها زيد عمي احمد، ها الله اكبر، او عظم ثاني، ها عظم ثاني مش عارف شو يدير هذا، والله ما عرفنا كاع شيء الحية هذه يديرها. المهم من هذا المنبر، ها هذو من بعد دوك نديروا نقروا عليهم القران ونبطلوهم بعد نحرقوهم. صاي من هذا المنبر نزيدوا نديروا اليد في اليد. سمعوني خلوا نكملوا، نديروا اليد في اليد، نبلغوا، قولوا نبلغوا على السحاره والمشعوذين، ما نخافوش، اللي يسكن حدا الساحة يبلغ عليه. اختطف الاولاد داخلين فيه السحاره، ان شاء الله بيدعوا، قولوا امين، ان شاء الله يديروا لنا حكم الاعدام تاع الاولاد اللي يخطفوا الاولاد، ويديروا حكم الاعدام تاع السحاره. وانا من هذا المنبر انا ميت ميت، النبي صلى الله عليه وسلم يقول، قال له ربي سبحانه انك ميت وانهم لميتون. كاع نجوا هذه المقبرة السحاره نتحداهم، والله نحاربهم في الليل في النهار ونزيد نلقي في سبيل الله، لكن خاصنا الاعانة، لازم نتعاونوا مع بعضنا بعض. Ça y est، وبارك الله فيكم وربي يجازيكم ان شاء الله. نروحوا كاش مقابره اخرى وادعوا التوفيق لعمي احمد، ربي ينصره ان شاء الله. السلام عليكم، شكرا. دوك تاع نديروا ولايموهم.